عسلامة الناس الكل، ان شاء الله تكونوا لاباس عليكم. جيتكم اليوم بوغ اون فيديو مي فافوري دو موا دو نوفمبر، دونك اخترت احسن حاجه تعجبوني في الشهر هذايا باش نوريهم لكم، على خاطرهم دي برودوي تري انتريسون و اون بليس كلهم موجودين في تونس. اول برودوي باش نبدا بيه هو سو برودوي سوان دو شي لا روش بوزي. alors là c'est un exfoliant visage recommandé باش تستعملو مرتين في الجمعة. انا بالنسبه لي هذا احسن برودوي على خاطر صافي ديزاين نستعمل فيه، وبالحق كل ما نحس وجهي يظهر فيه قشور ونحسه مش صافي نستعمله، وجابليك اون كريم هيدراتون جوست ابري، اي من بعد وجهي يبدا ياسر صافي ياسر محلي، والمكياج يبدا ياسر مزيان فوق وجهي. البرودوي هذا تلقاوه موجود في لي فارماسي اي لي بارا فارماسي. Je pense il coûte entre 35 et 40 dinars. Je le recommande à l'akhir, à l'akhir. Alors le produit soin Fini Hua Laurier CVS, c'est un sérum kératine pour les cheveux. Mais il fait les pointes, je suis un peu fourchi ou ça fait une bâche à bâche. طب باشا باشا دونك جوست ما مارس شعري وشايفه نستعمل من البرودوي هذايا و إلي جوست بارفي. بالحق ما تنجموش تلقاو ان سيروم خير من هكاكا. استعملت دوتر سيروم وقت اللي شعري كان مش مصبوغ، مي سيتي إلز إيتي بون، مي سوليا بور لي شوفو كولوري إلي امبيكابل، جو لو ريكوموند على الآخر. نتعديو توا لي برودوي ان، سي ان بارفان. Le parfum de chez Elisa. Alors là, ce parfum là, c'est mon chouchou, mon chouchou, mon chouchou. Je l'adore. Le parfum est il compte beaucoup pour moi. C'est un malto fi arsi, comme je me fais quand il fait mes arsi. Oui, c'est un chabou. Ou rihtou, c'est un mélange entre le jasmin ou fleur d'oranger, je pense. بالحق ياسر ريحته قوية، سي ان بو شتاء، بارفان شتاء سواغي. ريحته ياسر بنينة، وبالحق كل ما نعمل منها البارفان هذايا نحس روحي قوية ونحس روحي بالحق سي تري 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 بون. نتعديو للبرودوي شوشو زيدا دو سو موا، واللي هي فغيمون معناها الحاجة اللي انقذت لي حياتي. وبالحق في تونس جني جامي تروفي اون باليت باغي ان بري ريزونابل، 3 ستيبس تو بيرفكت فيس كونتور باليت شي ويبو. بالحق هي بي سي لا باليت بارفيت بور ان بون كونتور. انا بيرسونيلمون جو بونس كو لا كولور دو برونزور والهايلايت والفاراجو معناتها بالحق سو سون دي كولور تري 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 بيل. وبالحق انا جو بونس كو لو بري اي لي تري ريزونابل، مي جرا لا باشا جو بونس ان نو ديباس با لي 20 دينار، اقل جو بونس اقل. وبالحق سي لي امبيكابل. شفت دوتر برونزور في دوتر مارك وهون في لوتريش، مي فريمون مع تا رابور كاليتي بري سي لا جو تروف سي لا ميور، و جو لا ريكوموند على الاخر سورتو لي ديبيتون واللي ما عندهمش ان غران بيدجي بور لي برودوي كوزميتيك. وبالحق لي كولور نتاعها اي سون تري تري بيل. دونك انا هذه بالنسبه لي احسن حاجه شريتها في مكياج في تونس. نتعداو البرودوي اللي بعد واللي هو فيكسين كومباكت باودر دو شي كيسانس اول اباوت مات. بالحق سي اون بودر طيارة على الاخر ترانسبارونت ان با دو كولور. بون الي بون ال فيكس بيان ال في لو جوب اون بلوس. ما هي ايش فيها بي سي كو كي تمسها تولي اون ديري اون بودر ليبر، مي هي الي كومباكت دونك كيف تستعملوها ما عندكمش البودر تمشي تهرب ما طارش الدنيا بارتو. انا جو بونس كو لي برودوي اسانس معناها ce sont de très bons produits rapport qualité prix. Rhys à la marque, c'est pas très cher. Moi je dois à Tunis
والبودر والبودر هذه اللي تري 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 بون بالحق ملي بتستعمل فيها جو تروف اون تري ديفير اون تري غران ديفيرونس الكونسيلر تاعي نحسو معناها يقعد فيكس واللازون تي ماهيش اولي نقعدو ديما في نفس الجام واللي هي المارك واللي هي اسانس دونك برشا برشا عبيد سالوني ويبعثوا لي دي ميساج ايمان شنو الماسكارا تستعمل فيه ايمان شنو الماسكارا اللي تستعمل فيه ايمان شنو الماسكارا تستعمل فيه انا بيرسونيلمون ملي استعملت الماسكارا هذا ونحس بالحق بروحي ياسر ساتيسفيت بالريزولتا اللي يعطيني فيه واللي هو اي لوف اكستريم دو جي اسانس زيدا واللي هو بالحق برشا بنات في تونس نعرفهم يستعملوه وشفت برشا عباد يستعملوا فيه وشفت برشا عباد تهبط في الجروب على الماسكارا هذيا قلت خلينا نجربو بوكو با خاطر جينيرالمون نستعمل في دي جام اغلى برشا من اسانس مي معناتها كيف شريتو بالحق نحس روحي فلوسي ما مشاتش حرام il donne un effet اكستراغانت تحس السيل معبيه بالبرودوي مش هذيك اللي يحب لك تخدمها برشا مرات باش تخرج لك لو ريزولتا اللي تحب عليه مي جوست il faut être délicat معناتها دو في الابليكاسيون على خاطر بون الماتيير نتاعو نجم تلبخ لكم دونك فيت اتونسيون il faut y aller doucement دونك لو برودوي سويفون ça va être dans la même marque واللي هي اسانس واللي هما لي روج ا ليفر مات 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 دو جي اسانس واللي هما vraiment je trouve que ce sont de très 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 bons produits donc vous pouvez voir la couleur فيها برشا الوان مزيانه بالحق يقعد في الفم ما يحسكش ما يخليش الفم شايح و en même temps il est mat فيها برشا الوان مزيانين ديجا جون اي 3 ما نعرفش وين جاو مي سي سكو جو بورت توا بالحق انا جو بونس معناها عرفتي لو جونغ دو روج ا ليفر اللي ديما في الساك و ديما عندك غوتوش باش تعمل بيهم و ياسر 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 تحفونين فيهم برشا الوان مزيانة دونك جو في فو بريزونتي ما اون تري بيل ديكوفيرت واللي هو قلم الحواجب دو شي ار ديكو انا j'ai toujours eu un problème في الكولور نتاع القلم الحواجب اللي نستعمله ديما يفتح برشا يغمق برشا جيت ديجا مي ساتيسفيت حتى كولور استعملت برشا وحيد برشا وحيد لقاهم عاطين برشا على الكري برشا وحيد مستحمرين دونك قلت نهار باش نتجند باش نمشي نعمل رحله البحث على احسن قلم حواجب بارفي ليا انا سورتو فتحت شويه شعري دونك غامق برشا معاش يبيتي ومشيت وحبيت لوج على حاجة مش غالية برشا وميم طن مزيانة وجي ديكوفير قلم الحواجب دو شي ار ديكو دونك اسمو كريون سورسي اوترا بريسي انا جي لا كولور 15 دونك اوترا فاين براو لاينر la couleur 15 et je suis très très satisfaite le seul bémol li fille c'est que ma fille une bonne brosse pour les cheveux donc hardy manstarmel fait une brosse autre mais bon il fait l'affaire la couleur je suis très satisfaite pire yes la rage petit donc pour celles qui cherchent un bon produit pour les sourcils je vous recommande la plam الحواجب de chez Ardeco وتوا باش نتعدي والاخر برودوي شوشو لا مش اخر قبل الاخراني دونك جو في فو بارلي دو لو كاموفلاج كريم دو سي كات دو شي كاتريس مي فريمون البرودوي هذايا ما نعرفش انا بالحق ملي استعملته جيتي تري ساتيسفيت وبالحق جي ريماركي اون تري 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 غران ديفيرونس في لابليكاسيون ماكياج تاعي سورتو que la couleur elle est parfaite pour moi. Je ne sais pas si je fais de la peau, ou elle est très très couvrante. Le hack celui-là c'est un très très bon produit. Ou le hack les produits Catrice apparemment sont très beaux, bons produits. Moi mes chevaliers. Ou le hack je vais acheter d'autres produits de marque Kelly pour faire la découverte. Apparemment c'est une très bonne marque. Ou ben je me tarde. Oh chouchou du mois de novembre. Oui et là le hack mais les chevaliers le hack ما سيبتيش جملة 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 واللي هي
Ce sont les fameux bottines de chez Zara, les perles. Donc, barcha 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 chraou menno, c'est le best-seller de la marque. بالحق معناها البوت هذيا مش بالحق معناها كي نلقى نلبسو في الدار تلمون تلمون شيخه بيه تلمون عجبني بالحق انا جو تروف كو سي ان بيجو على خاطر كل ما نلبس حاجه عاديه شي ما فيها نلبس جين وكل نورمال دي كو جو بورت عليهم الصباط هذيا بالحق il donne une autre touche للبسه نتاعي il coûte مني près 80 euro mais ميسالش bon, ça va, je râle pour l'euro, mais fait tourner, je pense, râle. Je l'adore. Et quand vous voulez venir, sur l'icône ou les produits, vous allez tomber comme dommage beaucoup. Je souhaite que vous nous fassiez une vidéo d'hier. Et donc, les produits chouchou ont été du mois de novembre. Prochain, le mois de décembre, vous allez comme les produits chouchou. J'ai découvert plein de bons produits. Wakahao, merci beaucoup. Moi, c'est où je vais subscribe à la chaîne. Bye bye.